ايه؟ وحشتوني خالص خالص. تعالوا نراجع مع بعضينا بابا يسوع ظهر لمين. اول ظهور لبابا يسوع ظهر لمريم المجدلية. تاني ظهور لبابا يسوع ظهر لتلميذي عمواس. انا عارفاكم يا سنافر شاطرين وبتراجعوا معايا. تالت ظهور لبابا يسوع ظهر للتلاميذ. رابع ظهور بابا يسوع ظهر للتلاميذ ومعهم توما. تعالوا النهارده يا صحابي نشوف بابا يسوع ظهر لمين. تعالي يا دوفي ساعديني شوية. لا سيبيني يا ماما اتفرج على مغامرات نيمو الحلوة. لا تعالي انا هحكي لك مغامرات احلى من مغامرات نيمو. مغامرات احسن من نيمو. ايوه تعالي احكيها لك. هتسمعي الحكاية؟ طيب بسرعة بسرعة. بعد قيامة بابا يسوع من الأموات قرر بطرس إن هو يرجع يصطاد تاني. راح هو وست تلاميذ تاني علشان يصطادوا. قعدوا طول الليل يرموا الشباك بتاعتهم علشان يصطادوا، وفضلوا يرموها علشان يلاقوا سمك. ما لقوش ولا سمكة بتطلع معاهم في الشبكة. استنوا لحد الصبح. وفي الصبح جه بابا يسوع وسألهم، قال لهم عندكم أكل؟ جابوا وقالوا لأ. هما يا أصحابي ما كانوش يعرفوا إن الراجل اللي بيسألهم عن الأكل ده بابا يسوع. هنعرف بعدين ان هما عرفوا ان ده بابا يسوع. المهم هكمل لكم الحكاية. بعد ما سألهم قال لهم عندكم اكل؟ قالوا له لا. قال لهم طيب ارموا الشباك بتاعتكم من الناحية اليمين. سمعوا التلاميذ الكلام وراحوا رموا الشباك بتاعتهم. من كتر السمك اللي طلع معاهم ما كانوش قادرين يرفعوا الشباك بتاعتهم، ويشدوا في الشباك عشان يطلعوها المركب، ويشدوا بس مش قادرين، لحد ما جروا الشباك بتاعتهم للشط. وجه بابا يسوع كان محضر لهم مفاجأة حلوة جدا. مفاجأة يا ماما؟ مفاجأة؟ ايوه مفاجأة. تعالي اسمعي لما انا هقولها لك المفاجأة. المفاجأة كانت ان بابا يسوع كان مجهز لهم سمك وعيش. وقعد بابا يسوع واكل معهم، وساعتها عرفوا يا اصحابي ان هو ده بابا يسوع. وبكده يا دوفي تكون خلصت حكايتنا النهارده. ايه رأيك فيها؟ قصة حلوة جميلة قوي. لا يا سنافر معايا حفظ الآية. على كلمتك ألقي الشبكة. على كلمتك ألقي الشبكة. لوقا 5:5. على كلمتك ألقي الشبكة. لوقا 5:5. ويا ريت يا سنافر نحل التاسك بتاع الدرس. باي باي.